أشتغل كمديرة مشفى وكطبيبة أطفال أيضا. تجيب شخص بتقوم بتصير إدارة منيحة، بتجيب شخص. طيارة؟ طيارة طالعة على فكرة. قدم معلومات، قدم مخك هو. بسم الله الرحمن الرحيم. أمورها بخير. اصلا المراة ما لازم تشتغل نهائيا، المراة لازم تقعد في البيت. هلا انا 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 بقول لك لقينا انه اذا انتخبنا الدكتورة اماني ادارة المشفى بتمشي منيح، انت خيارك خطا، انا ما بشوفه هذا منطقي. والله زادنا ايمان اكثر، والله العظيم لا بنستسلم له ولا شيء.